الفوضى اللي قدامنا دي طبعا احنا اتعودنا عليها في كل الفيديوهات. المرة دي الفيديو لست مسنة، ازاي هنشوف منزلها كان عامل ازاي غصب عنها طبعا، لان هي ست مسنة وكبيرة ومش قادرة تعمل حاجة. هنشوف مع بعض عمال التنظيف ازاي هيرجعوا لها المكان احسن من الاول. طبعا احنا بنشوف الفيديو كده او الصورة قدامنا الشكل مش مائز او بيدينا طاقة سلبية، انما عمال النظافة عارفين بيبدأوا ازاي وهيبدأوا بايه وهيرجعوا كل حاجة زي ما كانت. انما لو الوضع دوت لا قدر الله عندنا احنا بنبقى مش عارفين هنبدأ بايه او هننظف ايه الاول او المفروض هنعمل ايه. هم عارفين شغلهم وعارفين بيعملوا ايه، اي نعم بيبقى معاهم حاجات بتساعدهم، بس اكيد طبعا الموضوع صعب لان هم بيكون يعني زي ما انتم شايفين الوضع بيبقى صعب جدا. تحس ان الحاجه بقى لها سنين ما اتغسلتش او ما اتنضفتش ومتراكم عليها الدهون بطريقه صعبه او لا تطاق. انما عمال النظافه اللي معانا هيرجعوا للست حاجتها زي ما كانت، زي ما هنشوف في الفيديو مع بعض. طبعا حاجه زي كده احنا بنقول ربنا يقويهم طبعا، بس اكيد يعني الواحد لو حافظ على حاجته قبل ما توصل للمرحلة دي هيكون افضل. الفيديو المرة دي يعني هنديله المرة دي سماح، لان الست كبيرة اصلا زي ما انتوا شفتوها، فغصب عنها وصلت حاجتها للمرحلة دي. انما للأسف بنشوف في فيديوهات تانية ان شباب سايبين بيوتهم زي كده او اكتر من كده. فخلينا نشوف الفيديو مع بعض ونشوف ازاي عمال اللي معانا هيخلوا المنزل او يرجعوا بيتهم زي ما كان او افضل مما كان. خلونا مع بعض نشوف الفيديو، ويا ريت ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه لو اول مره تشوفوني، وقولوا لي رايكم ايه في التعليقات. هسيبكم في الفيديو وهستناكم تشوفوا تقولوا رايكم. بعد ما شفنا عمال النظافة ازاي روقوا البيت او غسلوا كل حاجة فيه، دلوقتي هنشوف مع بعض ازاي يرجعوا لبس. انا كنت فاكراها ست عجوزة طلعت راجل. المهم رجعوا لبسها زي ما انتوا شايفين كده. هنا بقى دخلوا على اوضة النوم هيغسلوا لها الفرش وكل حاجة. هنشوف مع بعض ازاي بيغسلوا كل حاجة. عندهم مواد بيستخدموها للمفروشات، للملابس، حتى زي ما انتوا شايفين الكرسي كده عندهم لكل مكان او كل حاجة متسخة لها مواد مخصصة
ليها بيستخدموها، بترجع كل حاجة او بتنظف الحاجة بسهولة زي ما احنا شايفين في الفيديو كده. اتمنى اللي وصل معايا هنا يا ريت ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة لأول مرة تشوفوني، وقولوا لي رأيكم ايه في الفيديوهات اللي بقدمها.
فيديو النهاردة الصراحة أنا شخصيا حبيته، إن احنا نساعد الناس الكبيرة ونفرحهم، ده حاجة مش قليلة بجد. أنا فرحانة بالفيديو وبالناس الطيبين اللي حاولوا يرسموا الابتسامة على وجوه الناس الكبيرة دي وساعدوهم وخلوا لهم مكانهم نظيف، أو هيخلوهم يعيشوا حياة آدمية زي الناس في مكان نظيف. كده نكون ختمنا الفيديو بنهاية سعيدة وفرحنا الناس الطيبين وهيعيشوا حياة آدمية في مكان نظيف. أتمنى الفيديو يعجبكم وانتظرونا في فيديو جديد. مع السلامة.